السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد. هنتكلم النهاردة عن السعال الديكي أو الشهوة، أحد أمراض الطفولة اللي بتصيب الأطفال دون سن السادسة، اللي هم أقل من 6 سنين. عبارة عن إيه؟ عبارة عن نوبات شديدة جدا من السعال، يعقبها شهيق زي صياح الديك بالظبط، لذلك سمي بالسعال الديكي. طيب، هو في الأصل مرض بكتيري بيصيب الأطفال في فصل الشتاء. طيب، بيتنقل إزاي؟ بيتنقل من طفل مصاب لطفل سليم عن طريق الرذاذ اللي طالع من الفم والبلعوم أثناء نوبة السعال أو الكحة الشديدة. فترة الحرارة بتاعت المرض ده من 4 أيام لحد 20 يوم. طيب، إيه هي أعراض المرض؟ أول حاجة وأهم حاجة مميزة، حدوث نوبات سعال شديدة جدا، خاصة في فترة الليل. ممكن يبقى معاها كمان ترجيع أو ميل للقيء. وبعد السعال طبعا بيتبع هذا شهيق زي الصياح بتاع الديك بالظبط. طيب، تاني حاجة إيه؟ ارتفاع في درجة الحرارة. تالت حاجة ممكن يحصل احتقان في الوجه، وكمان ممكن يبقى عنده التهاب في ملتحمة العين، وممكن يبقى فيه نزيف كمان، نزيف في ملتحمة العين. الطفل دوت ممكن تحصل له مضاعفات. ايوه، ممكن تحصل له مضاعفات لو ما اتعالجش. اهم مضاعفات المرض دوت ان هو ممكن يعمل التهاب رئوي او انقباض في الرئه. تاني حاجه ممكن يعمل فتق سري او تدلي في المستقيم نتيجه الانقباضات داخل تجويف البطن اثناء عمليه السعال الديكي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الطفل وهو بيكح كحة شديدة جدا ممكن يحصل انقباضات للبطن، وممكن يحصل له مع كتر الانقباضات ديت فتق في السرة وتدلي للمستقيم. طيب، ايه هو التشخيص كمان؟ اهم حاجة في عملية التشخيص يا جماعة واهم علامة مميزة هي طبعا نوبات السعال الشديدة. بنعرف التاريخ المرضي للطفل، ومن طريقة السعال نفسها اللي بتشبه صياح الديك بنعرف ان ده سعال ديك. طيب، ايه تاني في التشخيص؟ ممكن يتعمل له مزرعة للرذاذ اللي بيطلع من الفم والبلعوم، وبنعرف الجرثومة المسببة للمرض. ثالث حاجة ممكن يعمل تحليل دم، بيلاقي فيه نسبة خلايا الدم البيضاء ومرتفعة بشكل كبير جدا نتيجة زيادة أو سرعة في عملية ترسب الدم. طيب، العلاج ازاي؟ العلاج يا جماعة أول حاجة الطفل ده لازم يقعد في غرفة جيدة التهوية، وياكل وجبات خفيفة ودافية، ويبعد عن أي حاجة بتثير الكحة. هو كده كده لوحده مش ناقص. نبعد بقى عن الغبار، أي حق التراب، أي حاجة نفاذة ممكن تسبب له زيادة للكحة. ونقعد في مكان زي ما قلت جيد التهوية. طب بنعالج ازاي؟ بندي طبعا مضاد حيوي على حسب وزن كل طفل وعلى حسب سنه. مفيش افضل طبعا من الكيورام، وده بيتاخد 5 سم كل 8 ساعات، في 457، في 300، في اقل. انت بتديله على حسب سنه وعلى حسب الوزن بتاعه. ده اول حاجه مضاد حيوي. وبندي حاجه مضاده للكحه، فهندي لبوس ودواء شرب كمان. هندي طبعا الاوبليكس معلقه صغيره 3 مرات في اليوم، والكاف سيد لبوس بيتاخد لبوسه صباحا ومساء. طيب، ندي حاجه بقى خافض للحراره عشان ممكن زي ما قلنا في الاعراض. طبعا هندي بارامول دوت يا جماعه خافض للحراره عشان درجه حرارته بترتفع. بنديله 5 سم 3 مرات في اليوم. طيب، بعد ما الطفل يتم الشفاء التام بنرجع بقى نقوي مناعته، فبندي حاجه بتقوي المناعه زي الفيتامينات. طبعا مفيش افضل من المارفيت، معلقه مره واحده في اليوم، يا اما بعد الفطار يا اما بعد الغداء، حاجه نعوض بيها المناعه بتاعته اللي بتضعف بعد عمليه او بعد العدوى بتاعه السعال الديكي. طيب، الوقايه من المرض ده يا جماعه في لقاح خاص بالسعال الديكي، لازم يتاخد في المواعيد المحدده بتاعته عشان الطفل ما يصابش بهذا المرض. في اللي هو المصل بتاع التيتانوس والديفتيريا والسعال الديكي بيتاخدوا ال3 مع بعض. بس يعتبر كده الفيديو خلص. نستنوهكم كمان على اهم حاجه ان مضاعفات المرض ده زي ما قلت ما نستهترش بيه. ممكن يعمل التهاب رئوي، انقباض في الرئه، ممكن يعمل فتق في السره وتدلي في المستقيم نتيجه انقباضات في تجويف البطن نتيجه نوبه السعال الشديد. بشكركم في النهايه ويا رب يكون الفيديو عجبكم. شكرا.
والسلام عليكم ورحمة الله.